السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. مرحبا بالناس الجداد ومرحبا حتى بالناس القدام اللي كيخليو ليا التعليق ديالهم زوينين. كنبغي نشكركم بزاف بزاف وكنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. المهم البنات، كنتمنى هذا الفيديو اللي غادي نشارك معكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تخليو لي واحد like وخليو لي واحد التعليق زوين بحالكم. واللي اول مرة كتزور القناة ديالي وعجبكم المحتوى ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا معايا وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي. وكنتمنى كيف ما قلت لكم نكون خفيفة على قلوبكم. المهم اليوم بغيت نشارك معكم يعني النهار اللي كندوز مع رانيا ملي كنديها للترويض، وواحد الخريجه اللي هي زوينة زوينة بزاف. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا فين غادي نمشيو انا والعائلة ديالي. المهم اول حاجة البنات هنايا كديت او رانيا الحصة ديال الترويض كتكون عندها في الرباط، بالضبط في السويسي ديال الراس. المهم اول حاجة انني كحتنا الطوبيس حدا السويسي ديال الدراري الصغار، صافي موراها كنمشيو مع هاد الطريق هادي انا ورانيا حتى للسويسي ديال الراس. تما فاش كدير رانيا الترويض على وديت الترويض ديال النطق. يعني اللي متبعيني من اول القناة ديالي راكم عارفين المشكل اللي عند رانيا وعلاش كنتبع ليها. صافي يعني ضروري كنبغي ضروري خاصني انني نتبع ليها في السبيطار، يعني ضروري واحد المدة باش يلاه كتولي مزيان وكتولي احسن. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا هاد البلاصة اللي كندوزو منها تحت واحد القنطرة اللي هاد القنطرة هادي. مهم في الجهة الاخرى كاين السويسي ديال الدراري الصغار، وعاوتاني القنطرة كدي حتى السويسي ديال السويسي الكبير بنو سينا. صافي هنايا كنمشي مع هاد الطريق هادي كاينه. المهم انا اختاريت هاد الطريق الاخرى كاينه فيها الكلية ديال الطب وهذا. المهم ملي كنكون راجعه كندوز من تما من حداها، من حدا الكلية ديال الطب وحده واحد la fac تما. صافي هنايا فضلت هاد البلايصه هادي كتكون بعدا فيها هاد شوية ديال الظل، كاين هاد الشجيرات هادو محسن من الاخرى كيكون فيها الشمس. صافي هنايا رانيا راها كتمشى هكا قدامي شوية كتعيا كتقول لي هزيني شوية، كتمشى على رجليها حتى كنوصلوا. صافي هكا كندوز انا وياها الوقت حتى كنوصلوا للسويسي. صافي من بعد كندخلوا كدير ليها الحصة ديالها صافي وكنخرجوا. اليوم غادي تلاقيها مع واحد البنت، حيت يعني الا كانوا كاينين بنيات وولاد بحال الشكل ديال رانيا. صافي الا كانت بعد مرات كتدخل بوحديتها وبعد مرات كتدخل معاها واحد البنت. المهم دابا انا راني جالسة كنتسناها برا حيت ما كندخلش معاها ملي كتكون معاها شي بنت ما كندخلش معاها. جالسة انا ومامات السيدة مامات البنت الاخرى على برا وهي راه دخلت لهنايا. صافي موراها من بعد ما سالينا الحصة ديال الترويض صافي خرجنا غادي نمشيو لنفس البلاصة باش غادي ناخذ الطوبيس ونرجعوا للدار. المهم دوزات الحصة مزيان شوية الحمد لله، يعني ما بقاتش كيف من الاول. صافي هنايا رانيا راه خرجات غادا تابعه البنت الاخرى. صافي هنايا ملي كنكونوا راجعين كندوزو من هاد القنطرة هادي اللي قبيلة انايا ما دزتش منها، كندوز غير من تحت منها باش كنقطع، ولكن ملي كنكونوا جايين صافي كندوزو منها حيت كتكون الطريق عامرة وما كيبغيوش يوقفوا لنا الطوموبيلات. يعني دايرين هاد القنطرة هادي يعني كيقول لك ضروري خصنا ندوزو من القنطرة، يعني ما كيبغيوش يوقفوا، كتبقى واقفة ما يوقفلوش لك كاع على شحال عاد يوقفوا. هذاك الشيء علاش كندوزو من هاد القنطرة هادي. المهم راكم كتشوفوا لهي كاين السويسي ديال الدراري الصغار، وهنايا كاين هذاك السبيطار عاوتاني ديال الاختصاصي داكشي ديال الدم وداكشي. صافي هنايا طلعنا من هاد القنطرة هادي انا والسيدة اللي بنتها دارت الترويض مع بنتي. صافي من بعد مرات كنكون غير بوحدي، كتكون رانيا تدخل بوحديتها، وكيف ما قلت لكم بعد المرات كندخل معاها هاد البنت هادي اسراء. صافي هانتوما كتشوفوا هاد القنطرة هادي هي اللي وفي هاد الطريق هادي اللي حنا غاديين معاها كدي حتى للسبيطار السويسي الكبير بنو سينا. كيف ما كتشوفوا في الطوموبيلات ما كيبغيوش كاع يوقفوا. صافي غادي نمشيو دابا. هنايا وقفنا كنتسناو الطوبيس اللي غادي يجي رقم 9، هو اللي غادي نمشيو به حتى نمشيو فيه حتى لسلا جديدة. صافي هنايا بنات رحنا ركبنا، وهنايا رانا وصلنا دابا، وصلت لسلا جديدة. صافي غادي ننزل وغادي ناخذ طاكسي حتى للدار. المهم كنزل هنا في سلا جديدة. بعد مرات ملي كتكون دابا العطلة، بعد ما كتكون رانيا كتقرا كندوزها للروض وعاد كنمشي انا للدار. وهنايا بنات غادي نشارك معكم هاد الكيكه هادي في ال moule العجيب. بصراحة كتجي زوينة زوينة بزاف وسهلة، مقادير اللي هما ساهلين تقدروا توجدوها للضيوف ديالكم. المهم انا هنايا فقت في الصباح درتها حيت غادي نمشيو عند مامات مرات لوسي. صافي قلت نديرو شي حاجة في يدينا ومشينا باش غادي موراها غادي نخرجوا للغابه. كيف ما كتشوفوا المقادير اللي كانوا عندي هنايا، راه عندي كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت مع عماش، كاس ديال السنيده، وعندي جوج الكيسان ديال الطحين خاص بالحلويات. المهم راني مغربله، وجوج الخمارات. صافي وعندي هنايا واحد معلقه صغيرة ديال القشور ديال الحامض. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا طربت مزيان السنيده والبيض مزيان بالطراب. من بعد ضفت عليها الزيت راكم شفتوه في الفيديو، وضفت عليها الحليب وقشره الحامض. صافي دابا كندير في الطحين غير بشوية، راني كيف ما قلت لكم سبق لي انني مغربلاه، والخمارات حتى هما حتى الاخير. صافي هنايا جبت هاد ال moule العجيب اللي قلت لكم، دهنته بشوية ديال الزيت ودرت فيه الكيكه ودرتها في الفران طيب. صافي هنايا غادي نصيب باش غادي نعمرها الكريمة. عندي هنايا جوج الكيسان ديال الحليب، عندي 3 المعالق ديال السكر و3 المعالق ديال crème pâtissière. المهم كيف ما قلت لكم الحلاوة كتبقى على حسب الذوق ديالكم، تقدروا تضاعفوا الحلاوة تقدروا تنقصوا. صافي هنايا بعد ما طابت الكيكه ديالي كتجي على هذا الشكل، على شكل ورده. بصراحة الشكل ديالها كيجي زوين بزاف، والتعميره يعني الكريمة تقدروا تعمروها باللي بغيتو، تقدروا تعمروها بالليمون، تقدروا تعمروها بالنشا والحليب وال vanille. صافي انايا عمرتها ب crème pâtissière. صافي وزوقتها بهاد الخطيطات ديال الشوكولات. التزيين كيبقى على حسب الاختيار. المهم انا هنايا ما كانش متواجد عندي الشوكولات غبرة، درت غير هذا السائل ودرت ليه هاد الزويقات هادو على هاد الشكل. صافي ومشينا عند كيف ما قلت لكم عند مرات لوسي، عند ماماها. هنايا ساكنة في السهول. بصراحة يعني صورت لكم غير مقتطفات. هنايا مشينا كيف ما قلت لكم تغدينا عندهم، وموراها خرجنا للغابه. عرفتي مع اليوم راه الحد كتعمر الغابة، غابه معموره كتعمر عندهم هنايا تبارك الله، كتعمر بزاف، كيجيو الناس من بعيد من قريب. كتلقاوهم هناك مفرشين. راكم كتشوفوا معايا هنايا قبالتنا، راه بدينا كنقربوا وبدينا كنشوفوا في الناس يعني مفرشين بالطوموبيلات. كاين اللي كيدير الغدا، كاين اللي كيدير الطاجين، كاين اللي كيدير الرفيسه، كاين اللي كيجي حتى لتما. كاينين عيالات كيطيبوا كلشي، كاين اللي كيطيبوا الرفيسه، كاين اللي كيطيبوا الطواجن هكا على العواد، كاين اللي كيدير السيكوك. المهم كلشي كاين، كاينين الحوايج، كاين الخضرة، وكاينين حتى الناس ديال تما اللي كيجيو من تما باش كيبيعوا ديك الخضرة ديالهم، وكيبيعوا الحليب، كيبيعوا اللبن، السيكوك. هانتوما شوفوا تبارك الله شحال عامرة. وهذه غير الجهة اللي انا صورت، عرفتي راه عامرة بزاف. وكاين الالعاب على الانواع ديال الدراري الصغار. وهانتوما شوفوا معايا كاينين حتى المواعن، الشباكي. بصراحة هاد الشباكي زوينين بزاف، والثمن اللي هو مناسب، ثمن زوين. هانتوما كتشوفوا كلشي مفرش هنايا. المهم ما كانت عامرة بزاف، يعني ما قدرتش نصور على وديت الناس. نتوما شوفوا العيالات هنايا دايرين الطواجن. بصراحة هنايا واحد المنظر زوين بزاف. هنايا كاين حتى الاواني ديال الطين، وكاين الالعاب، كاين الماعن، كلشي كاين. يعني حنايا كنا غادي نجيو باش غادي نطيبو هنايا ونديرو غدا وكلشي، ولكن ملي جينا لعند مامات مرات لوسي صافي جينا عندها شفناها، حيت كيف ما قلت سبق لي قلت لكم في الفيديو اللي قبل غادي تمشي للعمرة الله يديها على خير. صافي قلنا اليوم نديرو كسكروط ونجيو نشوفوها ونجلسو معاها شوية. صافي مع جينا بالحد يعني، وكانوا نيت الدراري مع العطلة راكم عارفين، قلنا نهبطوهم شوية يلعبوا ونيت نشوفوا الغابة، وتبارك الله لقيناها عامرة. المهم كاين هاد اللعبة هادي. هنايا انا ركبت رانيا، ما بغاتش كاع تهبط منا. وعرفتي يعني الالعاب عندهم هنايا يعني ماشي غير كيضربوا بها واحد الدورة ولا جوج صافي وكيهبطوهم، لا كيبقاو يدوروا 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 حتى كيشبعوا. بصراحة كيطولوا يعني، والثمن 5 دراهم يعني ثمن مزيان. يعني كاينين شي العاب اللي كيكونوا دايرين لهم 10 دراهم وكيدوروا هكا غير شوية صافي وكينزلوهم. المهم صافي راني بعد ما سالت من حد اللعبة هذه نزلت شافت الصوفه قالت لك والو بغات تشريها. صافي خديت ليها هنايا وحيده. بصراحة حتى انا كتعجبني بزاف، نتوما كتشوفوا راه جالسة سامرة عليها. وهنايا كتباع حتى التقديه ديال اللي بغى يتقدى هكا السفوف. وهانتوما باقي الالعاب اللي باقين الاخرين حتى هما، هي دوك الالعاب ديال الناس الكبار، كاينين الالعاب ديال الدراري الصغار. هانتوما شوفوا تبارك الله هنايا كيطيبوا المخامر، كيطيبوا على كلشي على العواد. كاينه البقوله، كاين اللي كيدير الرفيسه هنايا، كاين اللي كيجي ما معولش انه ما مطيب لا غدا لا والو، كيمشي حتى لتما وعاد كياخذ كيتغدى، كياخذ الرفيسه ولا كياخذ المسمان. بصراحة المسمن هنا كاين مسمن عندهم كبير و70 ريال، ثمن زوين. هنايا كاينه الحريره، شوفوا تبارك الله مسمنه شحال كبيرة، 70 ريال. بصراحة ثمن مزيان يعني، الا جيتي تقارنها مع المدينة غادي تكون واحد الثمن اللي تكون غير صغيرة وتكون الثمن ديالها اللي طالع. صافي وهاد البلاصة هادي دايرينها للخيل، وكاين حتى دوك الماطر كيركبوا بهم الناس الكبار، وكاين هاد ال train هذا. صافي راني عاوتاني لصقت لي على هاد اللعبة هادي. المهم هي كتلصق لي على الالعاب ديال الناس الكبار. بصراحة داكشي علاش كنهرب وكنجيبها غير لهادو بعدا ديال الدراري الصغار، حيت لصقت لي على دوك الزياطات. ايوا صافي هنايا بعد ما سينا النهار ديالنا جات خدت مرات لوسي عندها واحد الكروسه. صافي باش رجعنا حيت كنا عينا، رجعنا للدار باش غادي نديرو كاسكروت. صافي وغادي نمشيو للدار. وهذا هو النهار ديالي، وكنتمنى ان هذا الفيديو اللي شاركت معكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم، واللي عجبو الفيديو ما ينساش انه يشترك معايا ويفعل الجرس باش يبقى يوصلوا كل جديد ديالي. وما تنساوش تخليو لي واحد like وخليو لي واحد التعليق زوين بحالكم. وكنتمنى نكون استمتعتوا معايا في هذا ال vlog هذا، وبسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.